بسم الله الرحمن الرحيم، وبه استعين، واصلي وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام الى يوم الدين. قبل ما نبدا في la vidéo هذه، بارك الله فيكم اللي يشوف الفيديو هذه ولا توصلوا la vidéo هذه، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. partagez la vidéo هذه maximum، partagez وارسلها قد ما تقدر باه ما تكلخ لكمش ولا باه ما يتكلخوش des gens واحد اخرين كيما تكلخت لي انا وكيما ولا كيما حقروني. المهم، كما لا يخفى على الجميع، ظهرت مؤخرا التسوق ولا الشراء من الانترنت. كاين شركات ظهرت تبيع des produits تاعها par internet، كاين les livraisons اللي livrer ويجيب لك ال produit هذاك للدار، تخلصو وتديه. bon، انا ما نتعامل بزاف مع هادو تاع التسوق عبر الانترنت. الشركات تعاملت مع مثلا حانوت ديزاد، حانوت ديزاد، جوميا، لبسه شوب. شريت خطره لبسه جات صغيره، عاود راح بدلها لي وجابها لي. جوميا جابت لي خطره حذاء ولا حذاء رياضي وجاني صغير، عاود pourtant خلصته، كي راح عاود ولا لي على يومين، عاود ولا تخلص غير livraison برك. قد ما راح وعاود ولا تعطي له 60 mille ويبدل لك la pointure ما جاتش هي. خطره tondeuse، شريت tondeuse تان ما عجبتليش، بدلوها لي. المهم، كاين بزاف شركات اللي ما شاء الله، الا واحد الشركة هذه اللي راهي شتها انايا واسمها سيراتي شوب، كما راكم تشوفوا خاوتي. هاي سيراتي شوب، هذه la facture اللي شريت بها وهذه ال sachet تاعهم وهاو le produit. بما انه عندي قناة انا في اليوتيوب، شفت ال produit هذا تاع مثبت، support مثبت واسمه اسيس، شركة اكسيس ولا واسمها، مش عارف الشركة هذه واسمها ايه، اكسيس. المهم، الثمن تاعو هذا 1,450,000 و la livraison 60 mille، تسمى 1,5 مليون، 1,5 مليون و10,000. هاي la facture تاع الشركة هذه. الشركة هذه دايرة انه service client، numéro تاع service client، tous les changements doivent être sont 24 heures، محسوب لازم تتصل باش يبدلوا لك le produit. ال produit هذا انا بعثوه لي خاسر. bon، كي جابوا لي ال livreur هنايا عند l'agence، رحت ليه كي صبتهم بلع، كيما يقولوا cacheté، كيما راكم تشوفوا في ال sachet تاعو بلع cacheté. قلت انا cacheté مادام يكون عادي. خلصت ال livreur، قلت له 1,450,000، قلت له 60 mille تاع la livraison، سما 1,510,000. قلت لا صبت فيه problème نعيط لهم يبدلوه لي. كيما العادة يبدلوه لك وتعاود تخلص غير livraison 60 mille باك يبدلوه لك. bon، انا كيف فتحتو cacheté مبلع ما شكيتش يكون خاسر. كيف فتحتو كيما راكم تشوفوا خاوتي، ها فتحتو يبان جديد، هو جديد لكنه خاسر. شوف، غير تشعلو يبدا ي vibrer ويزغد، ما يحكمش روحو. pourtant غير فتحتو chargé تو 4 4 سوايع chargé تو، غير تشعلو يبدا يزغد وحده وي vibrer. ها اني شعلتو كيما راكم تشوفوا خاوتي، ي vibrer يزغد، ال bras تاعو يزغد، شوف ال bras تاعو يزغد وي vibrer. المهم خاسر، انا تاكدت باللي خاسر. bon، كي عرفتو باللي خاسر اتصلت بال service client. service client شا قالت لي؟ قالت لي انا خاطيني ال numéro هذا، chercher في الفايبر تاعو، تصيب الفايبر تاعهم وهضر معاهم. كي هضرت معاهم في الفايبر قال لي صور لنا une vidéo، دير لنا une vidéo باللي خاسر. صورت له فيديو تاع دقيقة ونص وبعثتها له. ومن بعد قالوا يتمسخروا بيا، ما جاوبونيش. قالوا نجاوبوك، راك نجاوبوك، ما حبوش يجاوبوني. وال service client ولا ت couper عليا في وجهي، رفدت عليا خطره و coupات عليا في وجهي. la page تاعهم ثاني كي commentيت في la page تاعهم باللي produit خاسر وما bloquاوني في la page. راك نوري لكم كامل كيفاش هضرت معاهم في الفايبر وكيفاش bloquاوني في la page تاعهم. l'essentiel، la vidéo هذه partagوها ال maximum باه ما تكلخلكمش كيما تكلخت لي. مخسروني حقره، شغل حقره وظلم في بلادنا. 1,5 مليون. هذه la société ولا الشركة سيراتي شوب. بارك الله فيكم، اللي حاب يشري les produits تاعها غير اخطيكم، les produits راهم يبعثوهم خاسرين خاسرين. ولا حتى commandيت فتحوا ثم، كي يجيب لك ال livreur فتحوا ثم وقلبوا sur place، اذا عجبك خلصوا، ما عجبكش ولا خاسر ما تديهش، ما تكلخلكش كيما تكلخت لي انا. لذلك بارك الله فيكم، نصور لكم تاع الفايبر كيف bloquاوني في la page تاعهم باه ما ن commentيش. وكيفاه قال هضرت معاهم في الفايبر وما حبوش يجاوبوني وما حبوش يبدلوا لي. Bon، كيما راكم تشوفوا، هذا هو الرمز تاع la société هذه ولا الشركة هذه، سيراتي شوب. هذا هو، هذه la facture اللي شريت بها، سيراتي شوب، هذا هو الرمز تاعها. هنا الصفحة في الفايبر، كما راكم تشوفوا الفوق، سيراتي شوب. بعثت لهم: السلام عليكم. قال لي والسلام. قلت له produit هذا اخي وين تجاوبوني؟ قلت لهم ما عيطوليش. قال لي بعث لنا la facture اللي شريت بها. هاي la facture كما راكم تشوفوا، صورتها وبعثت لهم la facture. قلت لهم صبتو خاسر ما يمشيش، صورت له وبعثوا la facture. بعد ذلك قال لي بعث لنا فيديو باللي ما يمشيش. شوف هاي الفيديو اللي بعثها لهم، فيها تقريبا 56 ثانيه، قريبه دقيقه. هذه la vidéo اللي صورتها وبعثتها لهم، مع انهم شافوها وما يجاوبونيش، قالوا يتمسخروا بيا. وهذه la page تاعهم، la page officielle تاعهم، سيراتي شوب، كيما راكم تشوفوا الفوق. بلوكاوني في la page، لتحت راه كاينه partager برك. مع الاول كنت نكومونتي، ومن بعد كيف فاقوني بلي نكومونتي بلوكاوني في la page، قعدت غير partager برك. كيما راني وريت لكم في الفايبر كيفاش تكلمت معاهم، ما حبوش يجاوبوني. كذلك ال service client، هذيك la dame اللي دايرين هذا، كل خاطر تقول لي خاطيني خاطيني، ماشي انا. هضروا معاهم في الفايبر ومن بعد ولات تكوبي عليا في وجهي. و la page تاعهم بلوكاوني في la page با ما نكومونتيش وبا ما نهضرش بلي راهم يبيعوا les produits خاسرين. L'essentiel راكم تشوفوا خاوتي، سيراتي شوب، شركة سيراتي شوب. ردوا بالكم خاوتي، بارك الله فيكم. اللي توصلوا la vidéo هذه يبارطاجي ال maximum. هم ظلموني، خسروني في 1.5 مليون، normalement يبدلوه لي فقط. كاين شركات اخرى كيما يجي ما عجبكش produit يرجعوا لك دراهمك، الا انه هذه سيراتي شوب شركة محتاله. اقل شيء خاسر تبدلوه لي، يعطوك واحد اخر. انا ما حبوش يبدلوه لي كامل، خاسر محسوب دبر راسك. لذلك خاوتي، بارك الله فيكم، اللي توصلوا la vidéo يبارطاجيها ال maximum باه واحد اخرين ما تكلخ لهمش. وانا معليش، انا ربي يعوضني ان شاء الله. مالفين بالخساره ومالفين، ان شاء الله ربي يعوضني خير منه. وانتم بارطاجوا la vidéo باه واحد اخرين ما تكلخ لهمش. 1.5 مليون بزاف. سيراتي شوب، ردوا بالكم خاوتي من شركة هذه سيراتي شوب، راهي تبعث les produits خاسرين. ان شاء الله ربي يعوضنا ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك ربي واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله.